البنات غادي ندير معاكم واحد الشليضه بواحد البنه تجي زوينه بزاف، وحتى في المنظر شلاضه بريستيج تقدموها في المناسبات ديالكم اولا في هذا العيد هذا ان شاء الله. البنات ديروا هاد الشليضه هذه بوجهكم محمر، غادي تجيكم رائعه وزوينه وفي نفس الوقت بسيطه، ما فيهاش شي تعقيدات وسهله. بقاو معايا. وكذلك غادي ندير واحد ميني بسيطلات صغيورين تاهما تيجيو بريستيج تيجيو زويونين. نتمنى انكم تجربوهم. يلا نبداو بالمقادير وطريقه التحضير. السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ عيدكم مبارك سعيد، والله يدخلوا عليكم بالصحه والهنا وباش ما تمنيتوا ان شاء الله يا ربي. البنات اليوم غادي ندير معكم هاد الشلاضه هذه، هاد الشليضه هذه بريستيج اللي تتجي رائعه وتتجي زوينه وكذلك اقتصاديه، يعني ما فيهاش شي مكلفه، يعني كل شيء عندنا في البيت. نتمنى انها تعجبكم وترقكم. وكذلك غادي ندير معكم بسيطلات ميني بسيطلات بطريقه سهله وبسيطه، يعني تقدروا توجدوهم في اي وقت بغيتوا وتقدموهم بالطريقه اللي بغيتوا. نتمنى من الله ان يعجبكم هذا الفيديو. ما تنسونيش باللايك والبارطاج ديالكم وكذلك بالتعليقات ديالكم. خذوا راحتكم، هي تعليقات خايبه هي مزيانه، ما عنديش مشكل. المهم انكم تعبروا على الراي ديالكم في هذا الطبيصل هذا. يلا نشوفوا طريقه التحضير والمقادير. يا بسم الله على بركه الله. هنا عندي بصله مشلضه كيف ما تشوفوا كبيره، يعني ماشي مشكل كبيره يا صغيره، المهم انكم ديروا بصله. هنا عندي تقريبا 2 بصلات كبار، وعندي واحد جوج ديال الصدوره ديال الدجاج، وعندي القرفه اللي بزار سكينجبير الخرقوم، شويه ديال الثومه غبره، الا عندكم الثومه الاخرى حتى هي كذلك ديروها، وشويه د الربيع مليحه. وهذا هما المقادير. غادي نديروا شويه ديال الزيت في هذه البصله هذه كيف ما تشوفوا انا مشلضاها كبيره ماشي مشكل، هي يعني البصله غادي تذوب. شويه ديال الزيت حتى تنزل لينا شويه، غادي نبقاو نشحروها حتى تنزل لينا شويه. ضروري تنزل واحد شويه باش هكايا طيب لينا دغيا. وعاد نزيدو عليها الدجاج كيف ما تشوفوا. الدجاج انا راه مقطعاه طريفات صغار، هادو 2 ديال الصدوره كبار. تقدروا ديروا حتى لادانت اللي بغيتو ديروه. درت الخرقوم سكينجبير. غادي نخلي لكم المقادير في صندوق الوصف. لي بزار، ودرت واحد المعلقه ديال العطريه ديال الدجاج، ديال الدغميره ديال الدجاج اللي موجوده عند العطار. درت واحد المعلقه ديال صغيره ديال الثومه مليحه، وسكينجبير ديروا معلقه ونص، يعني سكينجبير ديروا منه، يعني الدجاج تعرفوا تيبغي سكينجبير. وصافي وغادي نبدا نشحر هادشي مزيان حتى يوقف، يعني حتى يطيب لينا هاد الخليط هذا حتى يطيب لينا مزيان. وكيف ما تشوفوا يعني بعد ما طاب، يعني هاد البسيطلات هادو ساهلين تقدروا توجدوهم في اي وقت بلا عذاب، بلا ما تنديروا داك الدجاجه ونبقاو نحيدوا العظمه ديالها وداكشي. يعني بهاد الطريقه هذه ساهله وتجينا كلها يعني فيها صدير ديال الدجاج ديال الحمام. هنا درت تقريبا شي 4 ولا 5 المعالق ديال المعدنوس. صافي المعدنوس بوحدو، المعدنوس البنات ما ديروش القزبور باش يعطيها مذاق زوين. وغادي نحركها واحد شويه، وغادي نديروا البيض انا درت تقريبا 6 البيضات، حيت عندي البيض صغير. الا عندكم البيض كبير يعني ديروا غير 4. المهم تيبقى البيض على حسب بغيتو تكثروا ولا تقلوا، تيبقى لكم الاختيار. انا درت 6 حيت عندي بيضات غير صغارين. وغادي نخليهم يطيبوا مزيان وانا تنحرك. صافي ودابا واجد عندنا الخليط كيف ما تشوفوا. دابا واجد عندنا الخليط، يعني بعد ما طاب دابا وناشف، ما فيهش الماء كيف ما تشوفوا. المقله راه ما فيها حتى نقطه د الماء،
يعني ما تنطيبوش لا بما لا والو. هذيك البصله داك الماء البصله وصافي. هنا تنجيب الورقه اللي تنقطعها هكا مربعات صغيورين كيف ما تشوفوا، وغادي ندهنوهم بالزبده والزيت. دهنوهم مزيان حيت حنا ما غاديش نقليوهم، يعني غادي نديرهم في الفران يطيبوا بحال كيف ما تنطيبوا البصيلات. هما تيجيو على هاد التقيده هادي. انا خديت العبار بعدا في الاول بهاد المرشم، عاد ديك الساعات غادي نبدا نصايبهم. صافي تنحاولوا نحطوا اي مرشم عندكم القياس اللي بغيتو ديروه، ولكن هادو تيجيو زوينين صغيورين. تقدروا ديروهم تقدموهم بوحديتهم اولا تقدموهم مع اي حاجه بغيتو. صافي هنا عندي اللوز اللي هو منقي ومقلي وفيه شويه د القرفه ومنسم بالزهر. درت واحد المعلقه ونص ديال اللوز. وهنا غادي ندير شويه ديال الخليط اللي عندنا حتى نعمر ديك الدوره كامله. نقادوها ونبداو نسدو هاد البسيطلات ميني بسيطلات ديالنا. وغادي نزيدو ورقه واحده اخرى، نديرو 2 وريقات، نزيدو ورقه واحده اخرى. وغادي ديك الطويه هي اللي غادي تكون لتحت والطويه الفوقانيه غادي تكون الفوق، باش هكايا ما يتحلوش لينا منين كنطيبو ولا فهمت. يعني ضروري 2 وريقات وصافي، وما تيجيوش فيهم الاوراق بزاف لا والو، حيت يجيو على قدهم نيشان كيف ما تشوفوا. غندير معكم واحده اخرى بتشوفوا، يعني الطريقه راه سهله. غادي نديروهم في هاد اي حويجه عندكم هكا غير باش تاخذوا شي زليفه صغيره. انا حيت ما عنديش شي حاجه اللي غادي عندي هاد المرشم هذا هو اللي خديت درت به العبار. الا عندكم شي زليفه صغيره تقدروا ديروا بها هكايا. المهم تيبقى لكم الاختيار نتوما على الكبر ولا الصغر. لا بغيتو تكبروا شويه ولا تصغروا شويه تيبقى لكم الاختيار. انتما غادي تشوفوا شنو غادي ندير بهم. صافي غادي نزيد الورقه الاخرى. هكايا حتى غادي نسدوهم كاملين وصافي. دابا انا غادي نكمل الطريقه ونكمل معكم. هنا بعد ما طيبتهم راه تحمروا لي شويه. المهم غادي ندير لهم السكر كلاصي. طريقه التزيين تيبقى لكم الاختيار. انا اختاريت نديرهم غير هكا بساطين، يعني بلا تعليقات بلا حتى شي حاجه، يعني بسيطين هكايا غير السكر كلاصي من الفوق. بعد ما طيبت القياس اللي بغيت انا راه درت، راه خرجوا لي كميه كبيره. انا هادو راه درتهم في رمضان، كنت نحطهم يعني في الفطور ديال رمضان، يعني راه دوزوا لي مده. وهادو بقاو لي شويه، يعني غادي نزوق بهم. صافي غادي ندير شويه د القرفه، يعني طريقه التزواق ديال البسيطلات الطريقه اللي بغيتو. ديروا اللوز افيلي، ديروا اللي بغيتو نتوما ديروه. صافي انا درت هكايا القرفه من الفوق نيتا تعطيها مذاق زوين وهذا. ونبي على السلام، يعني الحاجه بسيطه راها تجي زوينه وبنينه. وهنا البنات غادي ندوزو معكم الشلاضه ديالنا. الرز طبيعه الحال تسلقوه عادي. هنا درت 2 بواطات ديال الطون كيف ما تشوفوا. تقدروا ديروا حتى 3 ولا اللي بغيتو، المهم تيبقى لكم الاختيار. هنا غادي ندير معلقه ديال المايونيز ولا معلقه ونص المايونيز، يعني تيبغي يكون مايونيز زوين. هنا تنزيد هاد الحبه السوداء، ها تجي زوينه وبنينه. راه فايت لي دايرها معكم هاد الشليضه بحال هكايا حيت يعطيها مذاق زوين بزاف. مليحه ويبزار، يعني بسيطه ولكن تجي بنينه. مليحه ويبزار وشويه ديال داك الحبه السوداء. وهنا درت واحد شويه ديال الخل، اي خل عندكم اللي تتبغيو نتوما، ولا الحامض ولا اللي بغيتو. غادي نسبق ندير الرز هو الاول بهذه الطريقه هذه. البنات نتوما لا بغيتو ديروا اي مول عندكم ديروه،
انا اختاريت ندير هذا هكايا كبير حيت العائله كبيره. بغيتو ديروا غير صغير ديروا، بغيتو ديروا فرديين يعني بسي 3 فرديين ديروهم، ولكن بهاد الطريقه هذه تتصلح المناسبات بحال هكا الاعياد، يعني تتصلح الحفلات ولا هذا تتصلح لهم هاد الطريقه هذه. صافي انا راه عندي المول من تحت فيه الكاغيط، راه من بعد غادي نحيدو، ما عنديش مشكل. نتوما الا خفتوها يعني تقدروا نتوما ديروا بلاستيك وتحطوا فيه ومن بعد تقلبوا المول وعاد تكملوا المونتاج. انايا ما عنديش مشكل، انا غادي نقدر كيفاش ندير نحلو. يعني نتوما اللي يبان لكم ساهل درتو. درت الذره كيف ما شفتوا، ودرت الباربه من الفوق ديال الذره، ما بغيتش نديرها فوق الروز باش ما يتخسرليش اللون ديال الروز. صافي اللي غادي ندير هنايا هاد الصلصه هذه غادي ندير فيها واحد شويه د الحليب ومعلقه د المايونيز ومعلقه د لاموطارد. انا قد درتها ولكن ما تصورت لياش، ومليحه وشويه د الابزار. هادشي اللي درت، الحليب والمايونيز ولاموطارد، وسقيتهم ودرتهم. هنا بالنسبه للبطاطا، هنا البطاطا والخيزو يعني طيبتهم مع بعضياتهم، من بعد درت لهم طريقه شلاضه عاديه بالمعدنوس والابزار، ما درتش غير البصله، درت لي شويه د الابزار والمعدنوس بزايد ومليحه وابزار وشويه ديال الحامض اولا الخل وشويه ديال الزيت. هذه يعني طريقه الشلاضه اللي تنديروا عاديه درت بها هذه، ما درتش فيها المايونيز. بغيت يعني كل حاجه تعطيني المذاق ديالها، يعني الشليضه بالربيع غادي تعطيني المذاق مع المايونيز يجي زوين. هنا قبضت 2 بيضات كما تتشوفوا بالصفر ديالهم، حكيتهم من الفوق يعطيوني واحد المنظر بحال ديال الثلج. وهنا غادي ندير الخيار، غادي نديرو في الجناب قطعته مصوصه بحال هكايا. غادي نوريكم هاد الطريقه ديال التزيين بسيطه كيف ما شفتوا. هنا قبضت غير الفرماج، ثم لا عندكم لا دانت لا بغيتو تزيدوا تفننوا تقدروا تزيدوا تفننوا باش ما بغيتو. انا درت غير داكشي اللي عندي في الدار، يعني ما تحتاجوش تخرجوا اولا تشريو حتى شي حاجه، يعني داكشي اللي عندكم في الدار تقدروا ديروه. عندي لافوكا قطعتها مصوصه كيف ما تتشوفوا، حاولت نقطعها بهذه الطريقه هذه. وهنا درت مطيشه قطعتها بحال شكل وريضه، يعني هذاك سميتو غير ديك الجلده ديالها، وقطعتها ودرتها على شكل وريضه. هنا تنعمرهم بالمايونيز حيت عندي هاد لافوكا صغيره، يعني هاد صغيره هادي ما نحتاجوش نقطعوها على والو، تجي في الفنيدر زوين. وصافي هنا غادي ندير فوق من شويه ديال الحبه السوداء فوق من المايونيز كيف ما شفتوا، يعني بالبساطه راه تطلع شي حاجه بنينه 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 وزوينه بزاف. هنا بعد ما مشيت حيدتها من المول، غادي عندي واحد 4 ديال الكروفيطات، يعني داكشي اللي كان عندي في الثلاجه اللي بقى لي داكشي د رمضان درت به هذا. تقدروا ما ديروهمش، انا غير حيت عندي وزدتهم، يعني غادي تزيدوا يعطيهم نظر. بغيتو ديروا اكثر بغيتو ديروا شويه ما ديروهمش، يبقى لكم الاختيار. صافي انا عندي هاد 4 يعني درتهم هكا زوقت بهم. كيف ما شفتوا. وهنا غادي نقبط الفجل وغادي نحط فوق منه 2 زويتينات وغادي نحطهم في الجناب بهاد الطريقه هكايا، يعني كتزين. ما بغيتش نديرهم الفوق ما بغيتش نزيد عاد ندير فيه حتى شي حاجه، بغيت نخليهم غير هكايا. والجناب ديال الطبسيل حيت هذا طبسيل كبير والجناب ديالو بغيتهم ما يكونوش مشارجين. وهنا غادي نبدا نحط هذوك البسيطلات اللي طيبت معاكم، غادي نحطهم في الجناب كيف ما تتشوفوا. وهكايا تيجينا عندنا شليضه بالبسيطلات ديال الدجاج، ونقدموهم للضيوف ديالنا بهذا المنظر هذا. في نفس الوقت تنقدموا لهم بسيطله وتنقدموا لهم شليضه. نتمنى من الله ان يكون عجبكم هذا الفيديو وراقكم.
وخذوا راحتكم في التعاليق، يا مزيانين يا قباحين اللي بغيتو كتبوه. نتمنى من الله ان يكون هذا الفيديو عجبكم. ما تنسوش بالبارطاج مع الحباب ديالكم والاصدقاء ديالكم، وشكرا بزاف على اللي وصل حتى لهنايا، شكرا ليلو بزاف. الاخوات والاخوات شكرا لكم بزاف بزاف. نتمنى من الله هذا الفيديو هذا يكون راقكم، ومع السلامه. فيديو قادم ان شاء الله، وعيدكم مبارك سعيد مسبقا.